إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، اتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون، واعلموا أنكم إليه راجعون، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. عباد الله، من حكمة الله جل وعلا تقلب الفصول ما بين برد وحر، وجدب ومطر، وطول وقصر، يقلب الله الليل والنهار، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. قال ابن رجب رحمه الله: كل ما في الدنيا يدل على صانعه، وكل ما فيها من نعيم يدل على كرم خالقه، وكل ما فيها من عذاب يدل على شدة بأسه. واختلاف أهوال الدنيا من حر وبرد وليل ونهار يدل على انقضائها وزوالها. وهذا هو الصيف قد أقبل بحره وحروره ليذكرنا بآية من آيات الله الساطعة وحكمه الباهرة، وفي كل شيء له آية تدل على أنه واحد. وفي الصيف مصالح للعباد وحكمة من رب العباد. يقول ابن القيم رحمه الله: وفي الصيف يحد الهواء ويسخن فتنضج الثمار وتنحل فضلات الأبدان. وفي الصيف تذكير بنعمة الله من الظلال الوارفة والثياب الواقية والمكيفات الباردة. قال تعالى: والله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر. قال ابن كثير رحمه الله: السرابيل هي الثياب من القطن والكتان والصوف. وحرارة الصيف بلاء ومشقة، والبلاء يقابل بالصبر والاحتساب مع دفعه بالأسباب. جاء في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى رجلا قائما في الشمس فسأل عنه، فقالوا: نذر أن يقوم ولا يقعد ولا يستظل ولا يتكلم ويصوم. فقال صلى الله عليه وسلم: مره فليتكلم وليستظل وليقعد وليتم صومه. وحين خرج النبي صلى الله عليه وسلم إلى غزوة تبوك وكانت في حر شديد وسفر بعيد، تواصى المنافقون بينهم وقالوا: لا تنفروا في الحر. فجاء الرد المزلزل من الله جل وعلا: قل نار جهنم أشد حرا. والمؤمنون يخرجون إلى المسجد لصلاة الظهر والجمعة والشمس تلفح وجوههم، لأنهم يخافون يوما تتقلب فيه الأبصار. يخافون أن تلفح وجوههم النار، والخوف من حر النار من صفات المتقين الأبرار. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا، فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نظرة وسرورا. ومما يضاعف ثوابه في شدة الحر صيام الهواجر. يقول أبو الدرداء رضي الله عنه: صوموا يوما شديدا حره لحر يوم النشور، وصلوا ركعتين في ظلمة الليل لظلمة القبور. وبكى بعض السلف حين موته، فقيل: ما يبكيك؟ فقال: ما أبكى جزعا من الموت ولا حرصا على الدنيا، ولكن أبكى على ظمأ الهواجر وقيام ليالي الشتاء. ولما صبر الصائمون لله في الحر على شدة العطش والظمأ، أفردهم الله بابا من أبواب الجنة، وهو باب الريان. فقال صلى الله عليه وسلم: إن في الجنة بابا يقال له الريان، يدخل منه الصائمون يوم القيامة، لا يدخل منه أحد غيرهم. يقال: أين الصائمون؟ فيقومون: لا يدخل منه أحد غيرهم. فإذا دخلوا أغلق فلم يدخل منه أحد. قال العلماء: الريان مشتق من الري الكثير الذي هو ضد العطش، وسمي بذلك لأنه جزاء الصائمين على عطشهم وجوعهم. فإن الصائمين الذين كابدوا العطش في الدنيا إذا دخلوا من هذا الباب إلى الجنة يشربون من النهر الذي فيه فيروون،
فلا يحصل لهم الظمأ بعد ذلك أبدا. ومن حسنات السيف سقي الماء. سئل النبي صلى الله عليه وسلم أي الصدقة أفضل؟ فقال سقي الماء. يقول بعض التابعين من كثرت ذنوبه فعليه بسقي الماء، فإذا غفر الذنوب الذي سقى قلبا فما ظنكم بمن سقى مؤمنا موحدا. وجاء الصيف ليذكرنا بحر جهنم. قال صلى الله عليه وسلم اشتكت النار إلى ربها فقالت يا ربي أكل بعدي بعدا، فأذن لها بنفسين، نفس في الشتاء ونفس في الصيف، فهو أشد ما تجدون من الحر وأشد ما تجدون من الزمهرير. والصدقة تقي صاحبها من حر يوم القيامة، فكل امرئ في ظل صدقته حتى يفصل بين الناس. قال صلى الله عليه وسلم من استطاع منكم أن يقي وجهه حر النار ولو بشق تمرة فليفعل. وعندما يتسبب منك العرق بسبب حر الشمس وبينك وبينها أمدا بعيدا، فتذكر أنه تدنى الشمس يوم القيامة من الخلق حتى تكون منهم كمقدار ميل، فيكون الناس على قدر أعمالهم من العرق، فمنهم من يكون إلى كعبيه، ومنهم من يكون إلى ركبتيه، ومنهم من يكون إلى حقويه وهما مقعد الإزار، ومنهم من يلجمه العرق إلجاما أي يصل إلى فيه وأذنيه. وأشار رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده إلى فيه. قال ابن عبد البر رحمه الله من كان في ظل الله يوم لا ظل إلا ظله نجا من هول ذلك الموقف. وعندما تغتسل بالماء لتنظيف جسمك من آثار الحر فلا تنسى أن تغتسل بماء التوبة لتنظيف قلبك من حرارة الذنوب وأوساخها، فالله يحب التوابين ويحب المتطهرين. قال ابن القيم رحمه الله الطهر طهران، طهر بالماء من الأحداث والنجاسات، وطهر بالتوبة من الشرك والمعاصي، وهذا الطهور أصل لطهور الماء، وطهور الماء لا ينفع بدونه بل هو مكمل له، فكان أولى بالتقديم. ومن دعاء النبي صلى الله عليه وسلم اللهم طهرني بالثلج والبرد والماء البارد. والوقاية من حر الدنيا وسمومها يذكر بنعمة الله على أهل الجنة حين قالوا فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم. وكان بعض السلف إذا أصابته شدة الحر يقول يا بر يا رحيم من علينا وقنا عذاب السموم. وصب بعض الصالحين على رأسه ماء من الحمام فوجده شديد الحر فبكى وقال ذكرت قول الله تعالى يصب من فوق رؤوسهم الحميم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإذا كنا نهرب من حر الدنيا فهل هربنا من حر الآخرة؟ فهي أولى بالهروب، تفر من الهجير وتتقيه، فهلا من جهنم قد فررت ولست تطيق أهونها عذابا ولو كنت الحديد بها لذبت. وحينما تشرب الماء البارد لتروي عطشك فتذكر أمنية أهل النار وتوصلهم لأهل الجنة حين يقولون أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله، فيجيبهم أهل الجنة قائلين إن الله حرمهم على الكافرين. ومن نعيم أهل الجنة أن الله وقاهم من حر الشمس وأذاها. قال جل وعلا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. قال ابن كثير رحمه الله أي ليس عندهم حر مزعج ولا برد مؤلم، بل هي مزاج واحد دائم سرمدي لا يبغون عنها حولا. اللهم إنا نسألك الجنة ونعيمها ونعوذ بك من النار وحميمها. اللهم يا بر يا رحيم من علينا وقنا عذاب السموم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واحمي حوزة الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا ووفق ولي أمرنا وولي عهده لما تحب وترضى وخذ بناصيتهما للبر والتقوى
عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.